ما توقعت يكونوا تقال. ارتاح لك شوي ابني. كفاية تشرب مي. ها؟ تعي يا عمري، الحمد لله على سلامتك يا حبيبة ستك. الله يسلمك تيتي. ما على قلبك شر. الله يخلي لي اياك يا رب. تعي بدي اقول لكم شغله، وبصراحه فوتي تيتي. من أول ما عرفت إنه أنا طلعت حامل بولد ما عرفت شو بدي ساوي. كنت مصدومة ومرعوبة. بعدين لما وقعت من على الدرج فكرت حالي رح أموت، بس الله نفدني وفكرت إني خسرت البيبي. بعدين عرفت إني كنت خايفة أخسره، مو خايفة على حالي. يمكن حتى هذا الشعور أنا ما حسيته بحياتي. خفت إني أخسره أكثر من إني موت. وقتها بس لحتى فهمت إنه أنا عن جد بحبه. وأنا ما بدي شيء إلا تعرفوا قديش أنا بحبه وخايفة عليه. هو ما له ذنب بشيء أبداً ولا باللي عملته، وإذا أنا غلطت وركضت ورا قلبي فهذا مو ذنبه، ذنبي. ولهيك أنا قررت إني أجيبه لهذا الولد. أصلاً حرام علي إني أقتل روح عايشة جواتي ما لها ذنب بشيء. فهموني مشان الله. إيلين، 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 ما بيصير هذا الشيء، ما بيصير تخليه، يعني ما بيصير. كلامي صح ولا لا؟ بابا أنا قررت خليه. بنتي بكرة بيبين عليك وبننفضح بين الناس، مزبوط جميلة؟ والله تقولي عايشين ببلاد برا. لا تعيط، فهمنا، لا تعيط. شو بدك يعني نفرط فيها ولا نلاقي لها شي ختيار نجوزها إياه لترتاح؟ طيب ببقى هون لفترة وبعدين بعيش بمكان تاني، وبس جيب الولد ببقى برجع، وإذا سألوا بقول لهم تجوزت وطلقت. لا تاكلوا همي، ما بدي حدا يعاني وينهم بسببي. إذا زعلنا بيكون من شان زعلك بنتي. لا تزعلوا، لأنه رح أكون مبسوطة، ابني رح يحببني بالحياة والله. إيلين بابا. تعي إيلين بنتي. اتركها بابا. شو هدول؟ شوية شغل، يعني تريكو هيك شيء. شو هالشغلة هي؟ قولي لي شو رح تطلعي من ورا هالشغلة بالله؟ رح تأذي عيونك على كيف لكان هالنسوان عم يشتغلوا؟ مثلي مثل كل هالنسوان اللي عم يشتغلوا. كلهم بلا شغل وهلا عم يدوروا على غيره. شو؟ كنان سكر المشغل وطالع الكل من الشغل. كأنه هالقروش اللي عم يعطيهم إياها رح يكسروه. طيب ماشي، شغليهم معك بهدول وعمو عيونكم بهالشغلة هي. ظريف على فكرة. شيل معي، يلا قوموا. شو في تيتا؟ فكرا إذا تركت الشغل راح نشحد اللقمة؟ بس فشروا، نحن فينا نشتغل وما لنا بعازة حدا. وعلي بكرة بيشوف، وهداك الواطي كنان. جيبوا لي الكيس هداك، يلا جيب لي كل الأكياس لأفردهم. أنا رح أقعد أشتغل معك وهيك مندبر حالنا.